على فكرة انتِ إنسانة محدودة. لا، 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 لأ، أنا مش باشتم، أنا بس عايزة أقول لِك إن في حاجة مشتركة ما بين الأمهات اللي أنا اشتغلت معاهم على مدار أكتر من 7 سنين. الحاجة دي هي أكتر حاجة بتخلّيهم يفقدوا أعصابهم ويتعصبوا على أولادهم بسهولة جدًا. الحاجة المشتركة ما بين كل واحدة فيهم إن كل واحدة فيهم عايزة تبقى super mom، تعرف كل الإجابات، تتصرف صح على طول، ما ينفعش تغلط، ما ينفعش تتعب، أو حتى تقول إنها مش عارفة. بس للأسف في النُص كده بتنسى حاجة مهمة أوي، إنها إنسانة ليها حدود في الطاقة، في الفهم، في المجهود. نفسها تعمل حاجات كتيرة أوي في اليوم بتاعها، بس للأسف اليوم 24 ساعة بس. نفسها تبقى في 3، 4 أماكن في نفس الوقت، بس للأسف إحنا ما عندناش برضه القدرات الخارقة دي. مش العيب إنِّك تكوني مش قادرة أو محتاجة إنِّك تاخدي break أو محتاجة مساعدة. العيب إنِّك تكمّلي وأنتِ تعبانة وتحمّلي نَفْسِك أكتر من طاقتِك بكتير. لمّا الأم بتبدأ إنها تتقبّل إنها إنسانة مش كاملة، عندها قدرات محدودة، بتبدأ فعلًا تبقى أم حقيقية، مش أم مضغوطة بتحاول ترضي فكرة غلط في دماغها. الأم الهادية مش هي اللي بتعمل كل حاجة، الأم الهادية هي اللي بتعرف توقّف في الوقت المضبوط. خدي نفس وارجعي للفيديو ده كل مرة تحسي فيه ان انتي مش كفاية.